السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نقدم معكم دواز اتاي بسيط وسهل، كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. بسم الله على بركة الله. بالنسبة للمقادير، هنا عندي في ال hachoir ربعه ديال الزبدة، كنضيف عليها قبصه ديال الملحة، عندي جوج كيسان ديال الزيت، واحد vanille، كاس سكر سنيده، 4 البيضات، فلو ديال الكراميل. كنخلط جميع المقادير في ال hachoir. كندير بالنسبة للبيض كندير 3 البيضات كاملين واصفر بيضة، وكنخلي ابيض البيض للتزيين. صافي كنطحنوا المقادير كلها كما هو موضح في الفيديو. وهنا بغيت نقول لكم بالنسبة للفلو ديال الكراميل، اللي ما بغاش يديرو كيبقى اختياري، يعني ممكن تكتفيو غير بال vanille، تزيدوا فانيا، يعني ديروا جوج vanille. وبالنسبة للسكر انا هنا درت كاس ديال السكر، واللي كيبغي حلاوة كثيرة ممكن يزيد كمية السكر. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن، أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان، أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان، تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان، قد عاهد الحفاظ رب صادق. بعد ما طحنت الخليط في ال hachoir، كيف ما ممكن تخدموه غير في القصريه، ال hachoir كتسهل علينا. صافي كندير الطحين حسب الخليط، وكندير جوج خمارات. كنجمع العجينة ديالتي تكون عجينه رطبه. عاهد الحفاظ رب صادق، عند امتلاء القلب بالفرقان، اصعد وحلق في السماء مراتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. بعد ما جمعت العجينة ديالتي كنغطيها بلاستيكه باش ما تقساش ليا. كنحضروا منها كويرات، كنفند الوجه ديالها في ابيض بيضة، وكنعاود نفندها في كاوكاو اللي حمرته غير شوية وهرمشته. وانا كنفند في الغريبة في الكاوكاو، كنبسطها بيديا كما هو موضح في الفيديو. صافي كنستفوها في اللاطه وكندخلها الفران حتى كطيب. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين. يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين. يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أيها الحافظ قد جاء الهدى يسعى إليك، فاقتبس من نوره واشدد به. وهنا بعد ما طابت لي الحلوة كناخذ شوكولاط اسود كندوبو. وكنديرو في بلاستيكه، وكندير خطوط على وجه ديال الحلوى كما هو موضح. صافي حتى كنكمل. اصعد وحلق في السماء مراتلا. وها هي الحلوة ديالتي بعد ما وجدات، كتجي على هذا الشكل هذا، كتجي الشكل ديالها زوين، ساهله، اقتصاديه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. الى عجبتكم القناة ما تنسوش تشتركوا، ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله.